في مساي وفي صباحي، خير للدنيا نجاحي، بسمتي سر شراحي، عالمي بالخير زاد، عالمي بالخير زاد. خدمة الجيران عادة كلها خير وعبادة، كل أسباب السعادة لما بالحسنى نبادر. خدمة الجيران عادة كلها خير وعبادة، وكل أسباب السعادة لما بالحسنى نبادر. أي محتاج المعونة من بكت هم من عيونه، نبض إحساسي يصونه، حرمة المسلم تصان. السلام عليكم. ما شاء الله لا قوة الا بالله. اللهم بارك اللهم بارك. والله يا اخواني يعني يعلم الله سبحانه وتعالى، يعني طبعا بعد حمد الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، يعلم الله الواحد فرحان قد ايه واحنا مع بعض دلوقتي. يعني انا والله يا اخواني والله حسيب الجميع ولا نزكي على الله احدا، الواحد حاسس بالايمان في وجوه الناس. احنا واحنا داخلين على 10 ذي الحجة ربنا من علينا بهذا المسجد بهذا الصرح. انا ما كنتش متوقع يا جماعه ان المسجد ما شاء الله بالمساحه دي، ما شاء الله لا قوه الا بالله، وان هو بالحجم ده، وانه ما شاء الله كمان يعني لسه كذا دور، يعني ان شاء الله باذن الله مسجد وصلاه وخطب جمعه وتحفيظ قران. ما شاء الله منظر الاطفال يفرح، يعني ربنا يبارك فيكم ويجعله في ميزانكم. منظر الاطفال يفرح، وربنا يبارك يعني في الاختين الفاضلتين اللي اتبرعوا ببناء هذا المسجد، رغم ان هم لا هم من البلد ولا هم يعني من بلدنا، ولكن سبحان الله العظيم يعني في ناس الله قذف في قلبها حب الخير. ربنا يبارك في الاختين الفاضلتين اللي كانوا سبب في بناء هذا المسجد وسبب في بناء بيت ربنا، وان شاء الله يبقوا شركاء لينا. ثواب الكلمة اللي بقولها دي في ميزانهم زي ما هو في ميزاننا ان شاء الله. ثواب صلاة الظهر اللي صليناها كلنا دلوقتي في ميزانهم بإذن الله زي ما في ميزاننا. ثواب بإذن الله الأطفال اللي بيحفظوا القرآن ربنا يبارك فيهم وينشئهم نشأة صالحة يا رب. ثواب كل حرف بيحفظوه في القرآن في ميزان الأختين ده هم زي في ميزان هؤلاء الأطفال. يعني عايزين نقول من لا يشكر الناس لا يشكر الله. ربنا يبارك فيهم وربنا يجزيهم كل خير. وعايز أقول لكم يا جماعة في النهاية بحبكم في الله، وبنقول جزا الله خيرا أم عبد العزيز وأم فهد اختينا الكريمتين اللي ربنا جعلهم سبب في بناء هذا المسجد، ام عبد العزيز وام فهد. من لا يشكر الناس لا يشكر الله. ربنا يبارك فيهم وربنا يبارك فيكم، وربنا يديم الحب في الله بيننا وبين بعض يا جماعه. الكلمه دي بسببها ممكن نتقابل يوم القيامه ونحضن بعض على حوض النبي عليه الصلاه والسلام ونفرح ببعض ونفتكر اللحظه اللي ربنا جمعنا بيها على طاعته. اللهم تقبل منا، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. اللهم اجعل هذا المسجد عامرا بالمصلين، عامرا بالمعتكفين، عامرا بحفاظ كتابك. اللهم اجعله منارة لنشر الهدى يا رب العالمين. اللهم اجعله بركة على اهل هذه القرية. اللهم انزل من فتحك وبركاتك ورزقك على اهل هذه القرية. اللهم فرج كربهم، اللهم أد الدين عن مدينهم، اللهم اغفر لهم، اللهم ارحم موتاهم، اللهم اشف أمراضهم، اللهم اكشف عنهم كل هم وغم.